ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا وسهلا باحلى متتبعين، كي دايرين الزوينين؟ والتعلي بغى يدير شي فيديو ولا بغى يدير شي قناة تيوليو احلام متتبعين وكذا. هضروا مباشرة عباد الله بلا ما نلحن لكم. اللي بغى يشوف الفيديو غادي يحلل ويناقش راسو. متتبعين عندي زوينين ظريفين، كي ينهيو على المنكر، ما كيعجبهمش العقوق تاع الوالدين، كلشي تفقس، كلشي تقلق، كلشي طار ليه. اللهم ان هذا منكر، قسما بالله الا راكم عزاز وغاليين. عندي اصدقاء في هذا اليوتيوب هذا ما نقولش لكم. خوتي خواتاتي، انا عارفه راسي بانكم كتبغيوني وعندي مصداقية معكم، وما عمرني ما قلت شي كلمة وكذبت فيها، ولكن اليوم جيت نعتذر اعتذار تام امام الملأ، امام العالم العربي، بانني تعديت، حيت هاد المرة سمعت وكان خطأ، كان خطأ. هاد الناس هادو اللي جيت نعتذر منهم، سي سعيد، لاله فاطمة، نطلب منكم تقبلوا الاعتذار ديالي قدامكم على الفيديو السابق، لانني قلت بانكم تتمثلوا مع هذيك العاقه ديالكم، مع هذيك العاقه ديالكم. هذاك الشيء علاش جيت دابا نعتذر، ولكن راه ماشي وصلت وقلتها لاله فاطمة. انا عارفه عندي فيكم الثقة التامة، وعارفاكم والدين الله يعمرها دار، عارفاكم والدين عندكم مصداقية، عارفاكم والدين مغلوبين عن امركم، عارفاكم والدين اللي تكرفصات عليكم هذيك العاقه ديالكم، ونقولها واخا ما تبغونيش نقولها. عارفاكم مغلوبين، عارفاكم غلبتكم على امركم. باش غلبتكم؟ بالحياء، حيت ما عمر شي واحد ما كيغلب شي واحد. هذاك السيد في طاقته ما يعطيها جوج تصرفيقات ويخليها تقعد الارض، ولكن الطبع تيغلب التطبع. لا اله الا الله محمد رسول الله. جيت نقول لكم سمحوا لي المتتبعين، هاد الناس راني تيقنت 100% وعرفت 100% بان ما متفقينش مع بنتهم، والتقليد كيرجع ليا، وإلا كذبت اللعنة تنزل عليا من عند الحق سبحانه وتعالى. اعتذر منكم المتتبعين، تسرعت في ذاك الفيديو وتسرعت على هاد الناس هادو، حيت منين جيت نشوف لقيت النيت البنت عاقه، والبنت كتهدد والديها، والبنت النيت ما كاينش. هاد الناس ما بغاو لا buzz لا حتى شي حاجة، ولكن هذيك مخنونه اللي عندها، هذيك خدامه اللي عندها، هي اللي لقاتو كتقول ليه راه غير دايرين ال buzz بيناتهم، وراه غير دايرين التمثيل باش يطلعوا القنوات، راه امها تحت لها القناة وتا هي تحت لها القناة. هذاك الشيء علاش راهم دايرين داك الشيء بيناتهم. وانا السيدة اللي عيطت عليا كاينه تما ساكنة حداهم، ودائما ومن هنا هي اللي كتعطيني الاخبار ديالكم كاملة، اي حاجة ونقولها لكم. تلاقاتها قالت لها راه داكشي كامل على تمثيل، قالت لي يا لاله فاطمة الزهراء راه غير التمثيل داكشي ما تطيقيش، انت محروقة على الوالدين، وانت ما عندك حرقه على والديك وعلى الوالدين كاملين، ما كتبغيش العقوق تاع الوالدين. قالت لي يا اختي راها كاينه كاين. هذا هو اللي خلاني باش نخرج ونقول لكم اودي خيبتوا ظني فيكم. كنسحب هذه الكلمة وكنعتذر لاله فاطمة وكنعتذر السي سعيد، والاعتذار من شيم صحاب الاصول اللي كيكون مأصل كيكون عنده مرتبه عند الله سبحانه وتعالى، تيكون متخلق تيعتذر. انا جيت نعتذر اليوم، جيت نعتذر اليوم، ونتمنىكم تقبلوا الاعتذار ديالي، رغم انكم تعاملتوا معايا من اطيب خلق الله ومن اطيب الناس، وهضرتوا معايا وكل شيء، وقلتوا لي داكشي راه ما فيهش التمثيل لاله فاطمة الزهراء، وداكشي راه ما كاينش، وراكي تعديتي علينا. انا كنعتذر، كنعتذر مليون مرة، ماشي غير مرة، ماشي غير مرة، رغم ان البنت ديالكم خارجه تتهددني، ولكن ما كاينش اللي كيهددني فوق الارض. ما كنديرش، ما كنخافش، حياتي كاملة عشت نزيهة في حياتي وصافيه مع الله، ومرضيت الوالدين بالطبع، مرضيت الوالدين بالطبع. المعاملة اللي كدير لاله فاطمة مع امها كتعجبني بزاف، حيت انا كنت امي حاطاها فوق الراس، حيت امي كان البرد الا ضربها كان مرض انا قبل منها، امي الا شفتها غير متكيه كنتسبق انا عليها، كانت هي كلشي في حياتي الله يرحمها. امي عزيزه وجا الله سبحانه وتعالى عز منها وداها، ماشي بحال هاد العاقه اللي كتكرفس في والدين من اطيب خلق الله، وجالسه تبهدل فيهم في السوشيال ميديا، وجالسه تبهدل فيهم في القنوات. وجالسه تبهدل فيهم في اللايفات. اقسم بالله لا البارحة لاله فاطمة اللي انت في السبيطار، انت في السبيطار والفيديو انا غنقولها لك وانا في يد الله. كلشي كيقول قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت لهم لا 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 لا، هادشي عاد تمثيل. كيفاش ما غنتيقوش لاله فاطمة؟ قالت لك غير انت بوحدك اللي كتعرفي تمونتي الفيديو، باها وخوها ما كيعرفش يمونتي الفيديو. كيفاش انت مريضه وما مونتيتي الفيديو؟ هذا هو اللي خلانا حنا باش غادي نوليو حنا راه عا بنادم. المصداقية كاينه، ولكن راه ما يمكنش ان حنا ما انت تشوفي كنجي نطيقك تجي كلامية وقدام الناس والناس يأيدوا فيها وتيصفقوا ليها دوك المتتبعين الموسخين ديالها، داك القطيع ديالها. وفي اللايف البارحة لاله فاطمة تسبوا لي الوالدين ديالي، وعندي المقطع فاش تسبوا لي الوالدين ديالي. اعتذر منك سي سعيد الا قبلتي الاعتذار ديالي، واعتذر منك لاله فاطمة، ولكن راه ما غنزقلش بنتك، بنتكم ما غنزقلهاش. هاد الفيديو درتو اليوم على الاعتذار، وغندير سلسلة يا المتتبعين كاع اللي كيسمعني واللي متبعني، غندير سلسلة على حياتها، وما غاديش نبقى نتحفظ، غنحط كل شيء. حيت هي هداتني اليوم بان غتربيني وتصيفطني للحبس، وهادي غنشوف شكون اللي غادي يربي الاخر ويصيفطو للحبس، وشكون اللي غادي يتربى، واش انا ولا هي، وشكون اللي ما مربيش، واش انا ولا هي. انا عمرني الماضي ديالي كان حلو، ربوني والديا وغرسوني شجرة التفاح، وديك التفاحة، ديك الشجرة التفاحة تاع الغلة اللي جا كياكل تفيفيحه من هاد العبده الضعيفة. لا ازكي نفسي عن احد، شريفه نفس متخلقه، عزيز عليا الاجر، عزيز عليا المعاملة. ولا هاد العاقه تاعتكم غادي نوري ليها شكون هي فاطمة الزهراء الملاليه، اللي الاسم ديالي رشيده، وقالتها البارح وناضوا الناس تجرؤوا وسبوا الوالدين ديالي، وسبت الوالدين ديالي هي فاعلين التركين كذا، حاشا مع الله. انا ما غنسباش بكم الشرفاء، يا الشريف العفيف ويا الشريفة العفيفة لاله فاطمة وسي سعيد، ما كنجاملكمش حيت تعديت داكشي. علاش انا خصني نكون واحد الانسانة اللي نعرف اللي ليا واللي عليا، نعرف اللي ليا واللي عليا، ما نقدرش نتعدى عليكم يا اخواني، اخواني في الدين، واحبكم في الله، وكما كنحب كل شيء، وعندي مصداقية، والناس ديالي تكون عندي غير 10 الناس وعندي معاهم مصداقية. انا عارفه بنتكم كتبيع وتشري في بنادم، الاتجار بالبشر. عارفه بنتكم هذوك جوج بنات اللي عندك تقول لهم امهم ميته، امهم لا زالت على قيد الحياة، امهم سميتها توريه، امهم مجوجه براجل اخر كاينه غير حداهم. وعلاش البنت الصغيرة ما تمشيش عند امها منين تدخل السبت والحد؟ امكم حيه يا العاقات نتوما، ولكن نتوما ما غاديش نقدر نقول لكم العاقات على وداش تخدموا تجي امكم تدي الفلوس مرضيات. العاقه هي ديك اللي معاها اللي شداكم وكتسعى بكم غير حاضيه يتامات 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 يتامات. لا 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 لا, لا. ماشي يتامه، ماشي يتامه، ماشي يتامه. انا نقولها لك، اللي عنده اليتامى ما كيبينهمش، ما كيتسمعش صوتهم. بحال هاد العبده الضعيفة اللي عندي ولدي ربيته احسن تربيه، احسن تربيه، وانت عارفه القصة ديالو العاقه. ما نقدرش نبينو في اليوتيوب، ما نقدرش نقول بان ولدي راه يتيم كذا حكا هادي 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 هادي. لا، انا بغيت الحديث ديال النبي الشريف صلى الله عليه وسلم، انا وكفيل اليتيم كهاتين الاصبعين في الجنة. ما بغيتش ال buzz هنا وما بغيتش الفلوس ديال هنا. العاقه انا ما نقدرش نضيم والديا. المهم موضوعك بوحدو اخواني اخواتي. السلسلة غتبدا من غدا، ماشي السلسلة ديال التمثيل، حاشا معاذ الله ما نمثلش عليكم، وكنعاهدكم اقسم بالله العلي العظيم حتى نخليها انا هي اللي غادي تشري الديسيس وتشربو. غتشرب الديسيس وتمشي تسول على الديسيس شنو هو. حياتها المرة وحياتها الموسخه. والديك ما فرحوش بيك لا في الصغر لا في الكبر. هاد الوالدين كرفستيهم في صغرهم، خواو عليك البلاد، سمعتي؟ هاد الوالدين بغاو يفرحوا بيك وبغاو يكريو القاعة وبغاو يديروا لك العراسات وعندهم غير وحده، وخليتي امك مسكينه تمرض وخليتي باك يمرض ويخوي البلاد. حطيتي ليهم راسهم في الغيس ووجههم في الغيس في صغرك، ودابا عاوتاني في كبرك مرمدتيهم تمرميده ديال الصح. الله ياخذ فيك الحق. خوتي خواتاتي، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، في غير الاعتذار. اعتذر مرة ثالثة ورابعه وخامسه وما ليهاش الحد يا لاله فاطمة ويا سي سعيد، لانني تسرعت. السيدة قالت لي بانه تمثيل، ولكن سمعتها من عند ام خنونه. ودابا اعتذر مرة اخرى، وانا خديت لكم رديت لكم الاعتبار ديالكم امام الملأ. ناس طيبون، ناس طيبون خالقون، ما فيكم ما يتعاب، ديانيين. وما راه هي راه ما خلات ما قالت، راه داكشي باش الناس ولات شكات. لاله فاطمة ما يمكنش انت كتردي عليها وهي كترد عليك، وهي كتقول لك بقات في الخمار بقات في الصلاة. راه كون شديتو راه تتنعسوا، راه كتولي ما تيقوش في الخمار ما تيقوش في الصلاة. الا جيت ندوي الا جيتني بحال ما عرفتش شاده عليكم. هذا هو اللي خلانا حنا نشكوا لاله فاطمة، حيت الاب ديالو عنده الحق عليها يعطيها جوج تصرفيقات حتى تقعد الارض، شي تجلس دوخ ما تبقاش تعرف القبلة ولا الساحل فين كاينه. اللي ما عمرها عرفت القبلة فين كاينه، ما عمرها ما حطات راسها جبهتها للارض العاقه، انا نقولها لك. وتزوجات وما عمرها ما صلات، كيفاش غتربي ثلاثة والولاد؟ غادي نجيك لهم تاني عاود في الاخر وغادي نسبب لك. راه قلت لك العاقه راه جبدتيني وصيفطت لي انا على بالتذكير بعدا. كاين يا الاخوان الاخوات ويا لاله فاطمة ويا سي سعيد، صيفطت لي جوج اوديويات، اربعة د الاوديويات، صيفطت جوج اخرين عاود راه مازال ما تصنتش ليهم. اربعة د الاوديويات ما خلاتش ليا فيهم، وقالت لي بيني وبينك المخزن. دابا انا حتى ندير علاش غادي نمشي معاها للمخزن وغنشوفوا شكون اللي غيغرق، واش انا ولا هي. تحياتي لكم واحتراماتي واجلالي وتقديري للناس المتتبعين ديالي ولهاد الناس اللي ظلمتكم، ولكن راه اقسم بالله ما عندي النية انني نظلمكم يا لاله فاطمة ويا سي سعيد. راه اختي الهضرة جات من عند بنتكم، وهي اللي كتزيد هذيك المتسخه وكتقول لها قول لهم راه غير تمثيل. هذا هو اختي، واستسمح مرة اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.